بالحلقة الجاية. خلص ماما بكفي، الظاهر المي عم تمشي من تحتي وأنا مالي خبر. أنت عن شو عم تحكي؟ أنا كثير مشتاق ضمك لصدري، أنت مو مشتاقة تضميني؟ شو عم تساوي؟ ما عم بقبل على حالي إني أعذبك معي، فهمت علي؟ نحن لازم نترك بعض. شو؟ عن إذنك. عليا أنت بتحبي سمير ولا لا؟ خالي لو ما كنت بحبه من قلبي ما كنت تركته. عليا من الاثنين للسبت 10:30 المساء، والأربعاء بحلقتين متتاليتين 9:30 المساء على الجديد.